انت مثل ما تعرف ابننا كبير، كلية وتخرج، والحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. ندري، بس احنا اليوم جايين نطلب بنتك لابننا الكبير، يا ابراهيم عباس. لا، ابراهيم الصغير، الكبير عباس. عباس شنو شو كبران طولان ما شاء الله. اول شي احنا بيتنا هم متخرجة من الكلية، كلية طيب، وهي تدرس هسه صيدلة. بعد هسه هي بطلت، طلعت بعد بطلت هي، ما اعرف ليش. فالمهم احنا هسه قاعد اي عادي، ايش قد الحاضر والغايب؟ يا عمي شني الحاضر 5 والغايب ب5 ب5، لا هيك اقول عمي الحاضر والغايب. نقرأ الفاتحة، نقرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله. بعد ما قرينا الفاتحة هسه، بعد ما قرينا هسه احنا الفاتحة، شنو يا ابراهيم؟ بعد هسه احنا ما قرينا الفاتحة، احنا بعد نترخص. ايه ما الله، بعد شهر للعرس. ايه يلا قوم قوم، يلا ابراهيم روح شغل السيارة. يا وليد مثل ما سمعتوا باركوا الاخوة بالتعليقات، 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 هلكم تحركون التعليقات. نروح افر السيارة. تنسون باللايك والاشتراك، ومع السلامة.